سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشر مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والتمام باش نتمنيتو ان شاء الله، وعيد مبارك سعيد. جيت نشارك معكم هاد المشتريات ديالي ديال العيد. خديت هاد المقراج، وكان عندي هاد المقراج هذا، واخا خديته غالي، خديته بشي 5000 ولا مع 4000، ما عقلتش، ضرب ليا عام، ولكن ما صدقش. ها نتوما كتشوفوا 6 6 6 6. وهنا غنوريكم الماركة ديالو، ها هي الماركة ديالو. شو من التحت ولا صدا، وكاتبين فيه inox. انا غنقلبو باش تشوفوا الماركة ديالو، inox original، هو ما صدق ما والو. هاد الماركة ما تاخذوهاش، ما تزرفوش فيها. وانا خديت هاد المقراج هذا، غنشاركو معكم. صافي غنحيدو ونوريكم هذا اللي خديت. هذا يلا خديته، هذا باش عجبني من ها نتوما شوفوا كيفاش داير. صافي المنظر ديالو زوين. شوفوا مقارنة بين هذا وهذا، لا علاقة. حتى الغلاقه ديالو ها نتوما غليظة، هاد البلاصة عنده. ها هو من الداخل، وشوفوا هذا الفرق كبير وشاسع. شو كي ولا من الداخل، كاع ال calcaire مجموع فيه، ما خدامش. ها هو، شوف شوف شوف. ها هي الماركة اللي خديت، انا غادي نجربها ونقول لكم الفرق، واش هي كتصدي ولا ما كتصديش. ما تنساوش ديروا like واشتراك في القناة. شكرا لكم.